نهاركم فل. نهاري باش تبدو معايا من الاول. هنا فقط مازال الدنيا ظلمة، 6 متاع الصباح. جيت نحضر في فطور اولادي، حطيت لهم ال dessert اللي عملته في الفيديو اللي قبل هذا. اللي ما دخلش يتفرج يتفرج، صدقوني dessert بنين وسهل على الاخر وما يشدش même pas ربع ساعه، اللي هو بال biscuit boudoir. لهنا صبيت لاولادي الياغورت، ما يشربوش الحليب، الحليب مشى مع ايامات ال biberon، يشربوا yaourt même حتى يعملوه بال céréales. حطيت لهم فرماج هذاك يحبوه الحقيقة وكعبات فرمبواز، ماكلوش كل شيء. الياغورت شربوه الكل، شوية dessert شوية فرماج، يعني خلوا البقيه. هنا حضرته لهم وركحتهم باش يفطروا وبديت باش نخمل. هذاك سرير ولدي الفوقاني نتاع سرير ولدي الكبير، راهو ينظموا باللي يعرف هكاك، نقول باش يتعود يعني يستانس انه ينظم، من بعد نعاود من بعد ومش قدامه. ديما نشجعه الحقيقه، ومش كان في السره ولا حاجه، حتى في دبشهم، في les manteaux، كي نحو نقول لهم رجعوا باللي تعرفوا ونظموا باللي تعرفوا، اللي يولوا يعرفوا بالباهي، من بعد نعاود من بعدهم الا باش يستانسوا. surtout الاولاد معروف عليهم الفوضى، donc نحب نسنسهم الحقيقة من الصغرى. لهنا بديت نركب في ال jouets هذوما، في العادة يعملوهم فيهم ياسر حاسيل وركحتهم باللي نعرف ناقصين حاجات لهنا، من بعد يعاودوا على رواحهم. C'est bon، لهنا ركحتها البيت متاع الاولاد، ما فيهش برشا الحقيقة فوضى، donc لميت لما سهلة خفيفة. إلا هنا شعر وليدي، شعر ولدي قصيته له. تعديت لل chambre الأخرى. في العادة شوفوا راني الأكثرية الصالة نخملها بالليل et surtout الكوجينة ننظمها بالليل، حتى كي نبدا تعبة، surtout كي يبدو ولادي يوم غدوة صباح يقروا، ماذا بيا نبيتها نظيفة. ولا هنا من بعد ركحت اموري ووصلت ولادي l'école، حضرت قهوتي وباش نركش عليها نشربها tranquille. من بعد نصبت الشوربة متاعي اللي هي العشاء، راهي ماهيش الغداء. وهنا قصيت البطاطا للطاجين باش نعملها من بعد. juste astuce، حطوها في الماء البارد باش ما تسود لكمش. وخرجت السكالوب يتكنجل. حضرت هنا لبستي خاطر باش نمشي مع ولدي، عنده entraînement gym واليوم ال tour متاعي باش نمشي معاه. هذاك ال pull من Shein، السروال من Shein، satisfaite على الاخر، حتى ال bottines الحقيقة من Pimkie ومرتاح على الاخر في الرجلين. تو نهبط لكم partie ثانية متاع haul Shein satisfaite ونهبط لكم les codes للي يحب. لهنا c'est bon، طلعنا في البوس ماشيين للجيم، وحتى كي خلطت للجيم صورت اللي نجم نصورو. كيما تعرفوا فما صغار وفما des maîtresses وما يجيش واحد يصور الحقيقه. لهنا c'est bon، اول ما دخلت بدبشي بطاطا عملتها في ال air fryer وطيبت التختوخ وعملت الطاجين متاعي، وهذيك السلاطه في الفيديو اللي قبل هذا، والشوربه، وهذا عشاء حضر. نودكم من شهيكم، واللي ما عملتش abonner تعمل abonner، j'aime، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. مرحبا بكم الناس الكل.